بما ان كتاو الحنوشه في هذا التوقيت هذا بالضبط، هاد التصويره هذه كتبان لكم عاديه. اجي نعاود لكم واحد ال plan. هذا الحنش والكوبرا. الكوبرا عضت الحنش وبغات تقتلو بسمها. الحنش تلوى على الكوبرا وخنقها. بجوج بيهم دخلوا في نزاع وماتوا بجوج. لهذا ملي كيدخلوا الخوت في شي صراع، راه حتى واحد ما كينتصر. باش نقول لكم اللي كاين، كلشي كيخسر. يعني عندهم عرق واحد ودين واحد ودار وحده. الا دخلوا في عراك راه بجوج بهم كيخسروا. غنقول لكم اللي كاين. ايوا الا عجبكم هذا الفيديو هذا ديروا شي abonner، ديروا غير قليب نتوما كاع. ما عجبكمش هاد ال plan عيطوا الحفيظ الله. وتحياتي للخوت اللي كيبغيوني من القلب، تحياتي لكم خاص.